السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم محمد حدايدي. موضوع اليوم باختصار شديد هو الحرب القائمة على الصين وبتحديدا شركة هواوي. لو أنت مهتم بالموضوع جيب فنجان القهوة أو الشاي وتابع الموضوع معايا. حرب على هواوي وحرمانها من التعاون مع أكبر الشركات زي شركة جوجل وغيرها الكثير، وحرمانها من التوسع في دول حول العالم جدا كثير لبناء شبكات ال 5G. مو بس كذا، لا بل وتوصية الدول على عدم التعاون بحجة المهم بلاش أطول عليكم، خلينا نشوف كذا بعض الحقائق، خلينا كذا نحلل الموضوع مع بعض بالعقل. طيب يا اخوان، من المعروف انه اكبر قوتين اقتصادية بالعالم هي الولايات المتحدة الامريكية والصين، وتحديدا هنا في هذا الفيديو بتكلم من ناحية التكنولوجيا. وهذا شيء جيد بل شيء ممتاز انه دائما يكون في مجال معين اكثر من واحد، بيكون هذا الشيء في صالحي وفي صالحك وفي صالح الجميع، انه يكون في منافسة من حيث توفير الابتكارات الجديدة والاختراعات المفيدة في جميع المجالات بصفة عامة، ولكن هنا تحديدا في عالم التكنولوجيا. فلما امريكا مثلا تقدم لك اختراع او ابتكار جديد، بالمقابل حيكون المنافس الصين تقدم لك اختراع بعده. كذا في النهاية مين المستفيد؟ هو المستهلك. احنا المستفيدين من كل ما نشوف الاختراعات والابتكارات الجديدة. ولكن للأسف هذه المنافسة تحولت إلى حرب حقيقية. عن نفسي زمان، واعتقد الكثير منكم، لما تسمع كلمة هواوي أول ما يجي في بالك شبكات الاتصالات، الراوترات المتنقلة، لأنه ما كنا نعرف غيرها. يعني زمان أول ما كان في غيرها أساسا، ولكن بدأت شركة هواوي تزحف شوية شوية، تعمل بصمت تام، وبعدها بدأت تتوسع واخترقت الأسواق العالمية كلها، وكلنا شفنا هذا الشيء. ففي عام 2018 باعت هواوي أكثر من 200 مليون جوال بنسبة زيادة عن المعتاد 45%. وقال وقتها السيد ريتشارد يو رئيس مجموعة أجهزة المستهلك في شركة هواوي: سنتخطى مبيعات سامسونج وسنصبح الأول بحلول عام 2020. صراحة أنت أرقام زي هذه يعني منافسة شرسة، حيرت ابل وسامسونج والشركات كلها بدأت يعني ايش هذا؟ مين هواوي هذه؟ ومو بس جوالات، هواوي كانت شغالة هواوي في جميع المجالات. فبكل تأكيد كلنا عارفين ال 5G، وبكل تأكيد هذا الشيء ما حيكون بدون أي اجتهاد أو أي جهد مبذول، بل جهد كبير أكيد سوته هواوي في البحث والتطوير على تقنية زي تقنية ال 5G، مهمة بكل تأكيد على كافة القطاعات والمجالات والصناعة. أنه زي ما أنت عارف الآن ال 5G في كل شيء. فأنت لما يكون عندك منافس بهذا الشكل وعقود تتوقع مع الشركات، هواوي شغالة اتفاقيات مع بلدان، مع مؤسسات حكومية، مع مؤسسات خاصة، شركات خاصة، أفراد، يعني توسع مو طبيعي. فبكل تأكيد أنت كمنافس ما حيعجبك، لأنك ما حتوصل له، خلاص ما حتصير فيه منافسة. فأنا كمنافس بصفة عامة أشوف هواوي هي الصين. يعني أنا أشوف هواوي بهذا الشكل. فابتكارات تقنية، براءات اختراع، جوالات وأجهزة ذكية، ذكاء اصطناعي، 5G، و1500 شبكة اتصالات بنتها حول العالم بتخدم أكثر من 3 مليار نسمة، بالإضافة إلى نمو مبيعات وخبرة كبيرة بتخصصات كثير مثل الذكاء الاصطناعي والحوسبة والمدن الذكية وإنترنت الأشياء، ومؤخرا دخلت عالم تكنولوجيا السيارات. إيش هذا المنافس؟ شركة هواوي في عام 2020 استثمرت 20 مليار دولار في البحث والتطوير، وأعلنت عن استثمار 100 مليار دولار في ال5 سنوات القادمة، وأسست 13 مختبر مفتوح حول العالم مع كافة الدول. إلى الآن هذه منافسة يعني شرسة جدا، أنا خلاص ماني قادر أنافسها أساسا. لا، وما وقفت على كذا. هواوي كانت في الأشياء اللي تنتجها وتصنعها كانت بتشتري مني أشياء، موارد، بعض الموارد كانت تأخذها مني. الآن ما عاد صارت تأخذ مني شيء، وبدأت تعتمد على نفسها بالكامل. فلا كذا يعني أنا مو بس ماني قادر أكسب زيادة، لا أنا بديت أخسر فعليا. خليني أقلب الطاولة كلها. أول شيء بحطها بالقائمة السوداء. ثاني شيء بمنع شركاتي كلها بالتعامل معاها، من أشباه موصلات لخدمات جوجل لأشياء كثير جدا. وخلينا نشوف آخرتها مع هذه هواوي إيش حيصير. وهنا عاد خلاص يعني بكل تأكيد هواوي بدأت تتراجع 100%. فأول سقوط لها
هو تراجعها في مجال الجوالات، ونزلت من الأول عالميا. خلاص أنا الآن بعطي نفسي مسيرة النجاح وبكمل منافسة مع نفسي كذا، وأشتغل أنا بهدوء، لأنه أكبر شركة تمثل الصين في عالم التكنولوجيا والتقنيات والابتكارات والاختراعات هي شركة هواوي. دام أسقطت شركة هواوي خلاص المجال مفتوح لي الآن وحدي. طيب أنا برضو لوحدي بالنسبة كده للعالم، يعني حيكون شكلي مو حلو. يعني خليني إيش أسوي؟ خليني أقنع بقية العالم من بداية من دول أوروبا إنهم برضو يوقفوا التعامل مع هواوي في تمديد شبكات ال 5G والى اخره من الاخبار اللي سمعناها. طيب انا المشكله الصين كبيره، كل اختراعات وابتكارات. يعني اليوم حسكت هواوي، بكره حيطلع لي شيء ثاني. خلينا اسكتهم من البدايه قبل لا يطلع. وكلنا سمعنا عن ZTE، عن شاومي، عن تيك توك، عن الويشات. يعني مو بس شركات الاختراعات والجوالات، لا خلينا ندخل كمان على التطبيقات. وهذا طبعا عشان اقدر اقنع الجميع انه كلهم غلطانين. كيف اقنع الجميع بهذا الشيء؟ يعني غلطانين في ايش؟ هذه الشركات بتقدم اختراعات وبتقدم ابتكارات وبتقدم كل شيء. الشيء الوحيد الحساس هو الامن السيبراني. طيب ايش العلاقه؟ حقول انه هواوي وهذه التطبيقات وبقيه الشركات ممكن تكون تابعه للحكومه الصينيه وبتمرر لها بيانات المستخدمين ومعلوماتهم. طيب ايش حنقول؟ طيب يعني ملاك شركه هواوي معروفين، وشركه هواوي بتنشر تقريرها السنوي اللي بيكون فيه كافه التفاصيل ومتضمن كافه اعمالها. لا برضو لها تعاون مع الحكومه الصينيه وبتعطيها بيانات المستخدمين ومعلوماتهم. طبعا انا وانت والكثير يسمع كده عن هواوي فجاه يا اخي هواوي دخلت السوق، فجأة هواوي صارت الأول، فجأة ما في شيء. فجأة ما في أي نجاح في الحياة يجي فجأة، في عمل وراء الكواليس. هواوي من عام 2009 بدأت العمل على ال 5G. 2009 في دول إلى لحظة نزول هذا الفيديو لسه ما دخلهم حتى 4G مو 5G. فأنت بتتكلم من عام 2009 استثمرت شركة هواوي 4 مليار دولار في البحث والتطوير لخدمة ال 5G. فهواوي فعليا في هذا التاريخ بدأت قبل الجميع وتخطط الجميع فيه بكل جدارة. وهذا الشيء بكل تأكيد يعني مو احنا اللي عارفينه، يعرفوا منافسين شركة هواوي من الدول الأوروبية وأمريكا وغيرها، كلهم عارفين انه ما حيقدروا ينافسوا ابدا في هذا المجال. يعني واحد بدأ قبلك ب10 سنوات، صارت عنده الخبرة، استثمر مليارات الدولارات، تفوق عليك حتى في المبيعات، في التوسعات، في التعاقدات، في كل شيء تفوق عليك، وهذا شيء معروف ومفروغ منه. يمكن كل الكلام اللي انا قلته في هذا الفيديو يمكن قد شفته من قبل، بس اللي خلاني اسوي هذا الفيديو هو لو الكلام والاشاعات والادعاءات على شركة هواوي هذه كلها صحيحة، هواوي حتسوي اللي سوته قبل كم يوم. فعليا قبل كم يوم قريب هذا الشيء، يعني يمكن قبل اسبوع او 10 ايام، هواوي قدمت دعوة للصحافة بدءا من السعودية لدول العربية للدول الأوروبية لكافة أنحاء العالم، للصحفيين كافة، لحضور حدث أشوف واحد من أهم الأحداث لعام 2021 من المؤتمرات اللي أصبحت أونلاين. هذا الحدث هو افتتاح مركز هواوي العالمي لشفافية الأمن السيبراني وحماية الخصوصية في مقر الشركة نفسها في مدينة دونغوان. يعني الشغل على عينك يا تاجر، تعال المقر عندي، شوف كل شيء بعينك، عندك أي استفسار، عندك أي سؤال، جيب أشياءك معاك وأنا أجاوبك وقدام العالم كله. وقالت هذا الكلام فعليا أثناء المؤتمر اللي كنت حاضره أونلاين، ونشرت وقتها تغريدة بتويتر قبل المؤتمر بكم يوم للي كان حابب يحضره، وقالت إنه شغلنا كله بشفافية، وأي جهة خاصة أو جهة حكومية أو شركة أو منظمة عالمية عندها تخوف أو أي شك في أي شيء تعالوا قدموا. وهواوي في نفس الوقت قالت إنه هذا المركز مو بس للاستشارات، لا حيكون مركز تعاون بين كافة الدول، بين كافة الحكومات لحوكمة الأمن السيبراني ومواجهة تحدياته وتشجيع العمل على ابتكارات خاصة فيه. لأنه فعلا موضوع الأمن السيبراني بالذات يعني موضوع معقد جدا، وللأسف في أغلب الأحيان يفتقر للشفافية، وأغلب النقاشات حول هذا الموضوع ما بيكون لا في أدلة ولا في موضوعية ولا في ولا شيء. الخطر الحقيقي من عدم تحقق الأهداف من التحول الرقمي وحرمان بعض الشركات وعلى رأسها هواوي من الابتكارات التقنية وغيره، في بعض الأحيان تتطلب تعاون بين المنافسين، وهذا الشيء شايفينه بين شركات كبيرة في العالم. غير كذا ما حتكون منافسة، حتكون حرب، والمتضرر أنا وإنت والجميع. شاركني برأيك في صندوق التعليقات. آسف للإطالة، يعطيكم ألف عافية وفي أمان الله.